نطلع بوت انا وهي، بس رايحين على الدورة. انت بنت مين؟ انا بنت أسامة. بتعرف ليش حبس البابا؟ ما بعرف. اشتقتي له للبابا؟ تذكريه؟ ما شفته خالص. ما بتعرفيه؟ شفتي بالصور يعني؟ لا. لا ما له صور للبابا تشوفيه؟ قالوا لك هي صورة البابا؟ لا. ما بتعرفي شكله خالص؟ بتعرف اسمه غسان. قد ايه صار له محبوس؟